وادي الخط بتاعي. شايفين الخط عامل ازاي ده اللون؟ شايفين الخط عامل ازاي؟ هل ده بقى شبهه؟ طب هل ده على 45؟ طب ده على ايه زاويه ايه؟ ما اعرفش. وبالتالي انا ما اقدرش اتوقع ظل الخط ده، لازم اجيبه بنقطتين. طب انا حظي طلع حلو والخط ده طلع طيب كده وطلع ظله في مستوى واحد. لو طلع في اكتر من مستوى هعمل ايه؟ لازم اجيب نقطه في النص. نعم؟ ده ضلع واحد. طب تعالى نكمل. الضلع الرأسي، في مشكلة في الضلع الرأسي. ليه؟ الضلع الرأسي ده ضله هيبقى عامل ازاي؟ طب هو ضله الأول جه في الواجهة ولا في البلان؟ معرفش. طب ما تيجي نجيب الضلع المايل التاني اللي تحت. تعالوا نجيب الضلع المايل اللي تحت. 45 و45. قابل الأول هنا، نزل كده، بقى ده ضل اللي تحت النقطة دي. طب ضل النقطة الثانية. أهلا. ده ضل الخط الثاني. محتاج أوصل الخطوط الرأسية ببعضها. أوصلها إزاي؟ هنا بقى نبدأ المفروض نفكر شوية. واحد هيقول لي إيه؟ أنا دلوقتي عاوز أجيب الرأسي ده. أنا عندي بدايته ونهايته موجودين. أدي بدايته وأدي نهايته. هل محتاج نقطة في النص؟ لا، مش محتاج نقطة في النص. ليه؟ لأن دي من حالات العام الخاصة بتاعتنا. الخط ده في الواجهة موازي ولا عمودي؟ موازي. يبقى ضله عامل ازاي في الواجهه؟ شبه. يبقى تنزل لي عمودي من هنا لحد ما اوصل للارض. يبقى ده كده الجزء الاولاني من الضل. بعد كده هنقل النقطه دي تحت واشتغل، او هنا الاثنين خط واحد يبقى اقوم موصل على طول. يعني ايه ننقلها ونشتغل؟ افرضي الحاله اللي كانت بتجيلكم في التمرين اللي هو الارضيه عامله كده. تعالى معلش نعيدها تاني عشان اوريكم الحاله العامه اللي احنا عاملينها. الحاله اللي بتجيلكم في التمرين ليه عامله كده؟ دي معناها ايه؟ ان دي ارض لوحدها ودي واجهه لوحدها. وبالتالي هنا انا ما اقدرش انزل على طول. هبدا تاني نفس اللي عملناه. تعالوا نجيب الخط اللي تحت ده 45 و45 وقابلت هنا الاول. يبقى ده كده الضل الاولاني بتاعي. وبعدين 45 و45 ورحت جايب ده كده، بقى الضل التاني بتاعي. بقى عندي هنا اللاين ده هو ضل اخينا ده. فارق اللون ولا الهواء؟ اللسان اصلا مش باين. سهل الخط اللي تحت، الخط اللي فوق نفس الطريقه. 45 و45 تاني. بقى ده ضل النقطة اللي فوق. و45 و45
في مشكله كده في الخطين دول؟ طب الخط الراسي بقى، واحد هيقول لي انا بمنتهى البساطه مش عارف اجيبه، مش قادر اتخيله. هتقوم جاي ضارب نقطه هنا في النص ورامي لها ظل وتشوف هي جت فين. جت في الارض يبقى توصلها مع اللي شبهها في الارض، جت في الوجه توصلها مع اللي في الوجه. هنجرب واحده كده وواحده كده. تعالوا كده نجرب الاول، لو سمحت ما نتكلمش. نقطه في النص هنا، اسمحوا لي امسح خطوط العمل عشان ما تلخبطكوش. 45 اهي، والنقطة دي موجودة فين هنا؟ ها؟ النقطة دي موجودة فين هنا؟ هي النقطة دي. يبقى 45 هنا تاني. كده تمام؟ بعد ما قابلت هنا رحت طالع راس. يبقى ده ظل النقطة معايا اهو. ظل النقطة جه هنا. طيب أنا عاوز أوصل مين؟ عاوز أوصل دي بدي. طب دي ضلها فين؟ أهو. ودي ضلها فين؟ أهو. يبقى هوصل الاثنين ببعض لحد ما أقابل خط الأرض. بقى ده ظل النقطة بتاعتي. ظل الخط بتاعي. كده خلص؟ لسه، لأن محتاج النقطة ده هي تتوصل بالتانجة. طب واحد يجي يقول لي بقى ها أوصل كده؟ لا. ليه ما ينفعش؟ لأن عاوز أجيب نفس النقطة دي تحت. هقوم عامل ايه؟ نازل لحد ما اجي هنا واوصل. بقى ده الظل بتاعي. طب الظل ده كده حد يقول لي هو طلع عامل ازاي؟ لما جه في الواجهه طلع عمودي شبه الخط، ولما جه في البلان طلع 45. ده ليه؟ لان الخط اللي انا بعمله ده كان عامل ازاي؟ موازي للواجهه وعمودي على البلان. يبقى الخط اللي شبهه هنا ده موازي للوجه، يبقى ظله عامل ازاي؟ راس. يبقى هنا راس وهنا 45. بقى ده ظل المستوى بتاعي. فهمناها ولا؟ عشان خط الراس ده موازي انه راس؟ الراس احنا جبنا الخط ده تحت اول، قصدي الافق اللي فوق. زميلتنا بتقول الافق موازي للحيطه. تعالي نشوف، هاتي كشكول كده ولا اي حاجه من يعني. لا هاتي كشكول على بعض. بصوا يا جماعه، زميلتنا بتسال هو الخط ده موازي للحيطه ولا مش موازي؟ هو كده موازي صح؟ طب كده هو كده. طب عرفت منين ان هو كده؟ لما بصيت للبلان شفت خط مايل، يبقى ده كده مش موازي للحيط، وبالتالي ما انطبقش عليه الحاله بتاعتنا. في مشكله في ده؟ طب الحاله دي تصلح بنفس الطريقه ان الخط ده يبقى عامل كده، او المستوى ده يبقى عامل كده. ده في البلان هيبان عامل ازاي؟ في البلان هيبان مستوى، وفي الوجه هيبان مستوى. بس ده معناه برضه ان في عندي ضلعين من الحاله الخاصه بتاعتنا، وضلعين لازم اجيبهم بنقطه ثالثه. يبقى الضلعين دولت هم اللي هيعملوا لي مشكله، انما دولت سهلين. تعالوا بقى نشوف تمرين فيه الحالات كلها مع بعضها نعمله، وبعد كده ناخد الريست بتاعنا وناخد التمرين اللي هنشتغله النهارده باذن الله. بصوا انتوا النهارده بتوعي ما ورايش غيركم وانتوا ما وراكوش غيري. انا عارف ان عندكم تصميم باين. امتى؟ يوم الثلاث الجاي. لا وعندنا. طب جميل، يعني التسليم قدامكم بتاع التصميم قدامكم اسبوع كام؟ التصميم ايه؟ طب يعني قدامكم اربع وخميس وجمعه، يعني 3 ايام. بصوا يا جماعه، في عماره الساعه تعتبر وقت يعني كتير، فانت بالنسبه لك طالما انت ما عندكش تسليم دلوقتي حالا فانت معانا. ايه رايكم في التمرين اللطيف ده؟ ايه ده ان شاء الله؟ ده تمرين وتمرين رخم. ده عباره عن ايه؟ عباره عن حيطه معرفش مين اللي عاملها بالمنظر ده. حيطه جايه مكسره وبعدين فيها كيرف وبعدين فيها حته طالعه وحته بارزه وحته ما يعرفش ايه، ورحت جاي حاطط ورقه في الهواء
وعاوز ارمي ظل الورقه دي على الحيطه المنيله النيله دي، اعمل ايه؟ الحاله دي رخمه قوي. ليه؟ لان انا هرمي بالراجع. يعني ايه؟ يعني انا ما اعرفش الورقه دي بدايتها ونهايتها فين على كل مستوى. هو المفروض ان اللي هيحصل هنا ايه؟ ارمي ضد الورقه دي على الحته الصغيره دي الاول، وبعدين على الحته دي، وبعدين على الحته دي، وبعدين على دي، وبعدين على دي، وبعدين على دي، وبعدين على دي. نعم؟ ليه؟ لان هو المفروض ان كل واحده من دولت بقت الحيطه بتاعه التمرين في مره. يعني ايه؟ يعني تخيل كده ان التمرين ده دي ودي بس واشتغل، وبعدين دي ودي واشتغل. طب الكلام ده مش منطقي، ده انا ممكن اقعد فيها سنه. بس هنرجع نقول ايه في ميزه. هو انت عمرك شفت الظل بتاع نفس الشكل ماهوش متصل؟ يعني لو انا عندي اي شكل في الدنيا ايا كان معقد، بتلاقي حته ظل وبعدين الظل مشي كده وراح في حته ثانيه بدا من جديد، ولا الظل متصل على بعضه؟ ممكن تلاقي مقطوع. امتى؟ لو الكتله نفسها مقطوعه. تلاقي فيه ثقب لو الكتله نفسها مكؤوبه. انما الطبيعي ان كتله سوليد ظلها يفضل متصل لحد ما يخلص. اي ظل في الدنيا عمرك لما تيجي في الامتحان مثلا وتقوم راسم لي الظل والظل 1 2 3 مش عارف ايه، ولقيت الظل ما قفلش على بعضه، تقفله بالظبط. لان انت لو سبته مفتوح يفتح لك دماغ. مفيش حاجه اسمها ظل مفتوح يدلدق ظل منه يعني. لا، مفيش الكلام ده. الظل متصل. وبالتالي واحد ذكي يقول لي ايه؟ طب ما انا لو رميت اول حته الظل في الحته دي هو نفسه النقطتين هيمسكوا هم يكملوا، يبقى انا كاني جبت نقطتين ويبقى محتاج اجيب نقطتين كمان اجيبهم، وبعدين اجيب نقطتين كمان اجيبهم، وهكذا. يبقى من الاخر انا محتاج احدد كل حته من دول هترمي ظل فين. طب اجيب الكلام ده ازاي؟ هناخد 45 من الحيطه للشكل. احنا المفروض ان الظل بنرمي 45 من الشكل للحيطه، لا احنا هناخد بالعكس. ازاي؟ اول نعم مشكلتكم في التخيل. بصوا انتوا في الاجازه تجيبوا كتاب الرسم الهندسي بتاع اعدادي، في الجزء اللي في الاخر خالص كان في الدكتور بهلول. كان انا الكتاب بتاعنا كان ايام الدكتور بهلول. ما فيهوش الحته دي. طيب ربنا يمسينا خير الدكتور بهلول. طيب مش مشكله. انتوا المفروض ان شاء الله غالبا في ناس منكم هتنجح في سنه اولى وهتروح سنه ثانيه غالبا، فبالتالي ممكن قوي في الاجازه تبداوا تشتغلوا ببرامج الجرافيكس. لو بداتوا تشتغلوا ماكس او 3 دي اي حاجه هتبدا تقوي التخيل عندكم شويتين. لازم تحلوا موضوع التخيل ده قبل ما توصلوا سنه ثانيه. اوكي؟ هو اصلا كان المفروض قبل ما توصلوا الترم الثاني في اولى، بس احنا قدامنا الاجازه دي كلها تقعد تشتغل برامج جرافيكس. نعم، الجرافيكس هيقوي تخيلك لوحده. طيب الشكل ده عباره عن ايه يا جماعه؟ بجد مش متخيله؟ يعني هي ورقه فوقيه؟ لا، الورقه طايره في الهواء. يعني هي الورقه كده دي الحيطه، ده البلاد، وبالتالي دي الحيطه ودي الورقه. في الواجهه دي الورقه، المستطيل الصغنن ده هو الورقه. يا دي وجع الخط اللي فوقيها ده ايه؟ ده مش موجود، ده نهايه الحيطه، سقف الحيطه. افترضي كده الحيطه ممتده الى ما لا نهايه فوق كده. انفصلتوا؟ مبسوطين كده؟ بس لو سمحت، ايوه الراجل ده يا ابني انت كويس والله، انت عايز ادخلك عماره. شايف عامل ايه؟ ارفع الورقه اللي معاك. هو تنى الورقه كده، قدامها ورقه ثانيه طايره في الهواء. طب واحنا نوجع دماغنا ليه اهو يا ستي؟
بس يا شباب لو سمحتوا. مفهوم كده يا باشمهندسة؟ عبارة عن حيطة مضلعة بطريقة ما وقدامها ورقة أفقية موجودة بالمنظر ده. لو شفنا الكلام ده في الواجهة هنشوفه عامل كده. مجموعة من الخطوط الرئيسية ومستطيل قاطعها في النص. لو شفنا الكلام ده في البلان هنشوفه عامل كده. سهلة؟ نبدأ بقى نرمي ظل الكلام الفاضي ده. أول حاجة قلنا هنعمل إيه هنا؟ العكس. إن أنا هاخد 45 من كل كسرة في الحيطة وأرد ال 45 دي هي اللي على الكتلة. عظيم. هو أنا لو جيت هنا ممكن أجيب عشان الست بقى عشان معايا يا جماعة لو سمحتوا. هعمل إيه بعد كده؟ هاخد 45 تاني من كل كسرة من الكسرات. أول خبر لطيف إن آخر حتة دي بره الكتلة. إيه رأيكم؟ حاجة جميلة جدا. ليه بعمل العكس؟ لأن أنا عاوز أعرف كل حتة من دول هترمي ظل فين. فبدل ما اقعد اوجع دماغي وارمي كله، لا انا هقول دلوقتي ان الحته ده اهي الحته دي هي اللي هترمي ظل هنا، والحته دي هي اللي هترمي ظل هنا، والحته دي اللي هترمي ظل هنا، وهكذا. طب تعالوا بقى نبدا نشوف الكلام ده بالظبط. هنبدا نرمي ظل الاولانيه على الاولانيه، ولنفترض ان ظل الحته دي هيترمى هنا. هنبدا. المفروض ان المستوى ده شكله عامل ازاي؟ المستوى ده هو الحته دي بالظبط. الحته ده اهي دي هترمي ظل على دي. نبدا نشوف 45 وبعدين 45 من فوق 45 من فوق، وبعدين اطلع من اللي تحت راسي. نعم كلمه كده ممتده. طب بعد كده نهايه الخط 45 طلعت راسي، وبعدين 45 بقى فين المستوى بتاعي؟ اهو. في مشكلة في الظل كده؟ في مشكلة في الظل أول حتة؟ نعم. بص يا ريس، اعتبر إن الظل بتاع التمرين دلوقتي عبارة عن الحتة دي بس. بص اعتبر ان ده اهي كده، وان دي كده. في مشكله؟ هو ده اللي انا عملته دلوقتي. عباره عن ان في عندي حيطه صغيره اهي، وعندي حيطه صغيره قدامها، وبرمي ظل دي على دي. هو ده اللي انا عملته بالظبط. بس انا مش عاوز اعمل كده، انا هشيل ده كده هسيبه زي ما هو، واقول لك دلوقتي انا عندي ايه؟ انا خدت بالراجع، انا عاوز ظل المستوى الكبير ده هو على دي. فبالتالي انا خدت ال 45 هي ده هي بس اللي هترمي الظل.
طب والباقي راح فين؟ هيترمى برضه بس مفيش كتله قدامي عشان يترمى عليه. فبالتالي الظل هيبقى موجود بس هيروح في حته ثانيه هنشوفه دلوقتي. يبقى انا عاوز ظل كل ده على دي. هجيبه ازاي؟ ظل البدايه. طب والنهايه لو رميت ظل دي، واحد يقول لي طب ما انا ممكن اعمل طريقه ثانيه، ايه هي؟ مد ده للاخر لحد ما يقابل نهايه ده، صح برضه. بس ليه اوجع دماغي؟ تاني، لما يكون في عندي حيطه مكسره وانا عاوز ارمي ظل حاجه ثانيه عليه، شوف البدايه والنهايه فين عشان نبدا نرمي الظل بالظبط. هنا اهو انا دلوقتي تاني عاوز ابدا ارمي ظل اول كتله. المفروض ان الكتله دي هترمي على الحته العدله الاول. يبقى انا هبدا بدايه الكتله فين؟ اهو. طب نهايه الظل اللي هيجي على الحته العدله فين؟ ما اعرفش. يبقى عاوز اجيبه. هو نهايته هيجي فين؟ هيجي عند النقطه دي. وانا الظل بتاعي 45. يبقى اقوم جاي واخده 45. طب واحد يقول له هو انا ليه ما خدتوش 45 من الوجه؟ لان التكسير في البلاد. طيب خدت كده؟ يبقى الحته ده هي بس هي اللي هترمي ظل على الحته دي. متفقين على الكلام ده؟ يبقى نبدا نرمي الظل. هطلع راسي وهطلع راسي. وبعدين هرمي ظل مين دلوقتي؟ الحته دي كلها اللي هي فين؟ ما انا مش عارف حدودها. يبقى لازم اجيب اسقاط النقطه دي فوق هنا. بقت ده المستوى ده اهو هو بس اللي انا عاوزه. نرمي له الظل. اول نقطتين 45 و45 و45. في مشكله؟ طب واحد يقول لي هو الحاله دي حاله عامه ولا حاله خاصه؟ حاله خاصه اللي هي انهي فيهم؟ مستوى موازي للحيطه وعمودي على الارض وظله جه في الحيطه. يبقى ظله هيبقى عامل ازاي؟ شبهه بالظبط. جبت نقطه منه. يبقى كل اللي عليا ان انا هرسمه هو تاني. في مشكله كده؟ ويبقى انا عندي متفقين ان دي كده اول حته ظل عندي. سهله؟ طيب اسمحوا لي مش هشرحها دلوقتي. عاوز اجيب ظل الحته اللي بعد كده اللي هي مين؟ اللي هي الظل على الحته دي. طب انا عندي بدايتها. بدايتها اللي هو مين؟ النقطه دي والنقطه دي. يبقى محتاج نهايتها. نهايتها فين؟ هتيجي على الخط ده. بس هي فين هنا؟ ما اعرفش. يبقى لازم اعمل ايه؟ 45 من هنا. هي دي النقطه اللي انا عاوز ارمي ظلها. موجوده فين فوق؟ اهي. يبقى انا محتاج ارمي ظل النقطتين دول. ازاي؟ ادي 45 وادي 45. يقابل مين ال 45 ده؟ يقابل ال 45 ده اهو اللي طالع راسي. يبقى الظل ده هيجي فين؟ طيب نتفق على حاجه، وانا بجيب النقط اللي عند الكسرات صح؟ يبقى اي ظل نقطه بجيبها هتيجي على كسره من الكسرات فوق. يبقى انا عارف ان ال 45 دي هتقابل عند الخط ده اهو. يبقى ادي النقطه بتاعتي، ادي نقطه وادي الثانيه. وانا كان عندي اصلا النقط هنا. يبقى محتاج اوصل الخطوط بتاعتي. يبقى الخط الافقي ده انا عندي بدايته ونهايته. يبقى كل اللي عليا اعمل ايه؟ يبقى كده ده ظل تاني حته. سهله؟ ده كيرف. ايه الرخامه دي؟ طب اجيب الكيرف ده ازاي؟ تعالوا نجيب نهايته الاول كده ونشوف قبل ما نتكلم. نهايته فين؟ اهي شبه الثانيه بالظبط. وبعدين اطلع راس. وبعدين انزل 45 و45. طب ما هو كده كده نهايته هتيجي هنا اللي هو طالعه من هنا 45 وطالع راس. يبقى ادي نهايه الكيرف. وادي بدايته. كل اللي عليا عاوز اوصل ما بينهم. واحد ناصح هيقوم عامل كده.
صح؟ ليه مش صح؟ لان ده خط على كيرف. هو الخط اللي على كيرف ظله هيبقى عامل ازاي؟ هيطلع كيرف. كيرف شكله عامل ازاي؟ الراجل ده هيقول لك لما في الامتحان كده وخلاص. جميل. لو ما انتش عامل لي خطوط العمل هعتبر ان هو غلط. عارف خطوط العمل اللي هي ايه؟ انا محتاج نقطه او اثنين مساعدين في النص. خد لي نقطه او اثنين او ثلاثه. لو الكيرف كبير خد لي ثلاثه، لو الكيرف صغير خد لي نقطه. مع ده خد لي نقطه فين؟ في النص. معترض على ايه؟ النقطة دي في النص، يعني فين فوق؟ اهي. وبعدين 45 منها و45 يقابل مين؟ يقابل الرأس اللي طالع من النص. بقيت هو ده اللاين اللي انا عاوزه. يبقى انا محتاج اعمل ايه؟ توصل قوس ما بين الثلاث نقط دول. اهو 1 2 3. بس ده مش دقيق. مش دقيق. المفروض يبقى اعمل ايه؟ اخد لي كمان نقطه ولا اثنين معايا. بس يعني مش مشكلتنا دلوقتي. لو خدت لي نقطه واحده تمشي. ماشي؟ فهمنا جبنا النقطه ازاي؟ جميل. نكمل. الخط ده نفس الطريقه اللي عملناها من شويه كده، وبعدين راس. ادي الخط اللي انا بجيب له الظل، هاخد منه ال 45 التانيين، وبعدين الخط ده هو ده هو بالظبط. مظبوط؟ ووصل. لسه اخر حته اللي هي دي 45. عرفت ازاي انها اخر حته؟ جيت اجيب ال 45 لقيتها خرجت بره الكتله. يبقى انا محتاج اجيب ال 45 من نهايه الكتله بقى. يعني انا هجيب ضد الحته ده اهي على كل ده. ماشي؟ المنظر من هنا بيقول مش ماشي. بس اوكي، ولا كاني واخد بالي. تعالوا نكمل. هنكمل ونشوف وراكم لحد ما نشوف يا اما انتوا تفهموا الماده يا اما انا انساها. وغالبا انا اللي هنساها. بصوا يا جماعه، هديلكم مجموعه من المحاضرات تاخدوها النهارده على فلاشه بتاعت ناس ثانيه من على النت وناس ثانيه من محاضرات قبل كده وكتاب. حاولوا تبصوا فيه. هتلاقوا الامور اسهل شويه. برضه؟ طيب. إذا كنتوا بتعملوا كده عشان يسيبكم تحولوا أقسام تانية مش هتحولوا، انتوا خلاص اتدبستوا في القسم ده واحنا اتدبسنا فيه. اوكي؟ ففي خلال 10 سنين إن شاء الله هتتخرجوا. ما عايز قدامك حل تاني. طيب مبدئيا عاوز من ضمن آخر الحتة دي، عندي أول نقطتين عاوز أجيب آخر نقطتين. يبقى 45 و45. معايا يا جماعة لو سمحتوا. يا شباب لو سمحتوا ما حدش يتكلم. وبعدين هقابل اللي طالع راسي من هنا بقى ده اللاين بتاعي. اشمعنى بقى اللاين دي المره دي مش على خط بتوع الكسره؟ لان الكتله ما وصلتش للاخر. وهكذا. يبقى انا عندي الظل بتاعي كده كده اهو. يبقى انا عندي ما بين الكتله دي كلها هو الظل اللي انا عاوز اعمله. ماشي؟ يبقى انا محتاج اهشر كل ده. في مشكله كده؟ يبقى هنا مشكله ده كانت ان انا اعرف بدايه الظل فين ونهايته. كل اللي كان عليا ان انا اشوف بالراجع، انا عارف ان الظل هيجي على المستوى، باخده اشوف هو فين عشان اجيب اسقاطه فوق في الوجه. بس نتفق ان دلوقتي ظل المستوى بقى سهل. في مشكله في ظل المستويات؟ متاكدين؟
الساعة كام؟